السلام عليكم حبيبات قلبي، نتمنى ان شاء الله كامل تكونوا بخير. اليوم la commande تاع اليوم راح نشاركها معكم اكيد مع سعر البيع. اليوم la cliente هذه demandات حاجة كيما نقولوا حنايا سمينه ورخيصه، حبت حاجة تحمر الوجه و même temps قيس دراهمها. قالت لي ما نفوتش 250 الف، عمري لي هاد la boîte. donc لبيت لها الطلب تاعها اكيد بعد المشاوره، بعد ما مديت لها شحال من موديل وهي اللي خيراتو وقالت لي ديريه لي ب les goûts. donc راح تشوفوا معايا هاد الحلوة الجد بسيطة معروفة عند الجزائريين ويحبوها كامل، ودرناها اليوم ب moule جديد كان دار حاله العام اللي فات، ويلا تشوفوا معايا هاد المرة كيف درناه. اول حاجة غالياتي نقولوا بسم الله، نديروا j'aime، نديروا commentaire ونروحوا نشوفوا طريقه التحضير. وماذا بيا تشتركوا نتوما اللي راكم تشوفوا ما تشتركوش، اكيد اذا كان عجبكم المحتوى يفرحني الاشتراك تاعكم في القناة. donc اول حاجة جبت la cuvette تاعي نحط فيها 500 غرام margarine، donc 500 grammes margarine. راح ندير la pâte sablée تاعي اللي مالفا نشاركها معاكم هكذا حبيبه القلب. راح نخدم انا في ال pétrin، donc بزاف اللي جاوني تعليقات مزية اللي راكي تخدمي بال pétrin باش نعرفوا نستعملوها، لانه كاين بزاف اللي راهو شاريها وما راهوش يستعمل فيها. عندي كيله ب la boîte تاع المارغرين، عندي كيله ناقصه un doigt تاع السكر وكنت غربلتو، عندي زوج حبات بيض كاملين، ماذا بيكم الحبات يكونوا كبار، وعندي زوج صفار، عندي قرصة الملح ضرورية في la pâte sablée تاعنا هكذا، la vanille bien sûr ما ننساوهاش. ونروح نرجع ال pétrin، نرجع ال cuvette في ال pétrin ونبداو نخدمو ب la palette هكذا حبيباتي. كيما راكم تشوفوا بلاصيت la palette وراح نخدمو، نبداو نخلطو في المكونات جيدا ونسيي نجنسو مليح المكونات كيما راكم تشوفوا. اكيد اللي ما عندهاش ال pétrin تخدم بال batteur عادي ولا تخدم حتى بيدها، يعني شحال من خطره درت لكم la pâte sablée غير بيدي، يعني 500 غرام ونخدمها بيدي. donc هنايا جبت كيله معمره بالمايزينا ولا النشاء الذرة، وكيف كيف نخلطو جيدا ب la palette هكذا. donc de préférence ملي تبداو حتى تكملوا la pâte sablée تخدموها ب la palette. راح نحط ربع كاس تاع خميره كيميائية، حوالي 3 غرام ما تزيدوش. من بعد نجيب la farine تاعي، toujours راح نكيلها بهاد la boîte تاع المارغرين باش تعرفوا شحال حطينا فرينه. donc انا راني نخدم ب Agrodif تاع 5 كيلو، ماشي معناتها هي الخيار في الفارينه ولا هي حاجة fort، mais هي كوصفات تجارية، donc باش تخرج عليا شوية. هذا مكان هكذا غالياتي. هذه la boîte ال deuxième تاع la farine نحطها بالتدريج وهي راهي تخلط لي، وماذا بيا ما نطولش بزاف وانا نخلط، يعني juste ما نشوفها c'est bon، يعني لمت لي هذيك la farine اللي حطيتها نزيد نحط لها الكمية الباقية حتى يعني نعرف بلي c'est bon العجينة تاعي ما نزيد لهاش la farine. donc هنا راح نكمل كامل la boîte تاعي الثانية كيما راكم تشوفوا حبيباتي. هنا بعد ما كملت لازم نتستي la pâte، نفتح ال pétrin تاعي، وفي هاد الاونة نتوما اللي ما عندكمش ال pétrin تخدموا بيدكم في هاد الاونة، راكي تحركي برك وما تعجنيش. هنا بقات لها غير شوية برك، راح نزيد نضيف شوية برك، بصح باش تعرفوا نتوما à peu près شحال انا حطيت la farine، يعني كيما يقولوا تعمدت نعمر la boîte باش تعرفوا شحال بقى من la boîte، وبالتقريب هكذا تحبسوا la pâte تاعكم هكذا حبيباتي كيما راكم تشوفوا هنايا c'est bon. هنا c'est bon نحي la palette تاعي ونروحو نخدمو الحلوة نتاعنا. وفي هاد الاونة رانا درنا la pâte sablée تاع الكيل اللي مالفين نديروها في القناة عندي وكامل تعرفوها، يعني les abonnés تاوعي القدم يعرفوا la pâte sablée تاع الكيل اللي ندير بها كامل طلبياتي، وهذيك هي الكمية تاع la farine اللي بقات لي. هنا جيت نخدم الصابلي تاعي. donc واش من صابلي البنات؟ حنخدمو sablé simple لكن بهاد ال moule، حباتو بهاد ال moule، كاين اللي يعيط له برج تاع تشينا، كاين اللي يعيط له الورده، كل واحد كيفاش. donc انا نسميه moule sablé الزهرة لانه جاي كي الورده. شوفوا غالياتي ال moule هدايا على بالي كامل تعرفوه، نحطو قبل ب la farine هكذا غالياتي و باش نطبع، وكل حبه نطبعها لازم نحطها في la farine. donc هاد الكمية كامل يعني العجينة خرجت لي 100 حبه، بصح ماشي حبه على حبه، حبه واحدة نحسبو 100 حبه. donc هنا كنت نخدم وحتى طبعتهم كامل بنفس الشيء كيما راكم تشوفوا، وما زالت العجينة فوق le plan de travail. هو موديل في الخدمة تاعو نوعا ما متعب شويه، يعني ال moule ماهوش كيما ال moule تاع الصابلي المعجون العادي، non، شوية يتعب كي تكونوا تطبعوا. ولكن هي حباتو يكون هكذا شباب. قالت لي وحبيت نديرو ب les goûts، يعني المعجون الفوقاني ديريه لي goût fraise و goût citron. donc انا في بادئ الامر اكيد حسب السعر تاعها كنت حشيتو هكذا بالمعجون فقط، ما راحش نقدر ندير la pâte à fruits لداخل وبرا، لانه كيما على بالكم les pâtes à fruits شوية غاليين. donc درت المعجون هو قبل في نص الحبة كيما راكم تشوفوا. وغدوه تاني عندنا واحد الطلبيه معسله كيما يحب الخاطر، راح نشاركها معاكم باذن الله، كونوا برك في الموعد. عندنا طلبية معسلات، يعني تشوفوا طريقه التحضير، تعرفوا الاسعار، كل حاجة راح نشاركها معاكم باذن الله. واللي تحبوها باصغر كيله خلوا لي رايكم في التعليقات باش نحطها لكم في القناة الثانية الخاصة باصغر كيله. هنا جبنا les pâtes à fruits، عندها ذوق ال fraise وعندها ذوق القارص. donc راح نوزع les goûts بهذه الطريقه، en même temps نفس التوزيع تاع les goûts في الصينية راح يكونوا داخل la boîte. قالت لك حبيتهم كيف فتحوا la boîte، يعني راح تديها هي عبارة عن هديه cadeau في يدها، حاجة حلوة en même temps قيس دراهمها. قالت لي حبيت يعني يكون تنوع في الالوان، donc درت لها بهذه الطريقه. واكيد راح تسقسوني كامل على الاسعار، لكن اليوم راح نحملكم مسؤولية سعر الحبه. حبيتكم تقولوا لي نتوما ولا نتوما اللي تعطوها السعر. اعطوني السعر البنات في التعليقات. انا la cliente دات امانتها، c'est bon، نتوما اللي تعطوني سعر الحبه، ومن بعد انا نقول لكم سعر الحبة شحال. وحبت غالياتي la cliente كي يفتحوا la boîte راح تكون بهذا الشكل. donc راح تحسبوا les كيسات، راح تحسبوا la pâte à fruits à peu près شحال راح تخسروا في هاد الحلوة هكذا غالياتي. واكيد تعبكم، يعني احنا نحسبوا كلش، ماهيش حلوة غالية بزاف لانه ماهيش مكلفة لهذيك الدرجه، ولكن حبيتكم نتوما اللي تعطوني سعر بيع الحبه. وفي الاخير نقول لكم شكرا اللي لحقوا كامل هاد اللقطات وكملوا معايا la vidéo. نقول لكم ربي ينوركم، ربي يفتح عليكم. نتلاقاو ان شاء الله في وصفات اخرى باذن الله. سلام.